رمضان إذا عدت في السنة القادمة هل أكون من الصائمين أم أكون من الذين ألحدوا في قبورهم؟ فما أدري إذا ما الحول ولا وعدت بقابل في غير حالي أتلقاني مع الأحياء حيا أو أنك تلقني في اللحد بالي. فهذه سنة الدنيا دواما، فهذه سنة الدنيا دواما، فراق بعد جمع واكتمال. وتلك طبيعة الأيام فينا تبدد نورها بعد الكمال. يا شهر رمضان فما أدري إذا ما الحول ولا وعدت بقابل في خير حالي أتلقاني مع الأحياء حيا أو أنك تلقني في اللحد بالي. فهذه سنة الدنيا دواما، فراق بعد جمع واكتمال. وتلك طبيعة الأيام فينا تبدد نورها بعد الكمال.